أنا الكيلاني العماري، نشتغل في شركة الكهرباء من سنة 1992. في أثناء شغلي تعرضت إلى إصابة في الكهرباء، يعني الإصابة هذه أدت إلى خسارة طرف العلوية يعني. وربي يرزقني بأربع أبناء، بنتين وطفلين. كان متقبلين الموضوع، يعني كل طفل ينوض شوية هيك يفهم، يقول لي بابا وين يديك، نسيتنيش يا بابا. فخذوا على الوضع يعني. عرفت والله كل واحد يوكل، واحد يشرب، واحد بيسلت الشعر، واحد بيمشط اللحية، يعني كل واحد يدير في شيء يعني. عرفته والله إن شاء الله يعني لو قلنا في أطراف صناعية حتسهل أكثر، يعني ممكن حاجة واثنين تقدر تقضيهن بنفسك يعني. عرفت ما فيش داعي نتكلم شخص أخرى ولا تعال يعني، أو ولدك، أو مرات تقعد بروحك أنت يعني. صبية قال لي أنا باشمهندس خالد سليمان البرغثي، وقال لي أنا حصلت رقم تليفونك من المعاقين، وقال لي بنتعرف عليك، وقال لي على أساس إن إحنا نبي نديروا مؤسسة، بنديروا أطراف صناعية، ونبيك تقعد معايا. عرفت كعضو. قلت له عادي، ما عنديش مشكلة، أنا حاجة في سبيل الشريحة هذه المبتورة وكذا. قلت له ما عندناش مشكلة، واللي بيا بيك يعني. السلام طيب كذلك. شو حالك؟ طيب. شو الجو؟ شو اخبارك؟ شو الاخبار؟ شو امورك؟ شو الجو؟ باهي الحمد لله رب العالمين. شو اخباركم؟ هي مؤسسة أبحاث تأسست في شهر 7 في 2017 كسوشيال انتربرايز، كمؤسسة اجتماعية، ومستهدفين بالأساس ذوي الاحتياجات الخاصة من فئة مبتوري الأطراف العلوية. عندنا هدف نبي نوصلوا له خلال سنة 2020، إن نركبوا 500 طرف إلكتروني للمبتورين على مستوى ليبيا بالكامل يعني. طبعا باش تصنع اليد تبي تمر بثلاث مراحل، هي ثلاث مراحل لنا اساسيات في اليد، اللي هي الثلاث اجزاء المكونه رأسية. اول جزء اللي هو الميكانيكي، كيف تصنع اليد بطريقه ميكانيكيه. ثاني جزء هو شنو؟ هو اللي مسؤول عن الدوائر الكهربائيه اللي في اليد، اللي بحيث انها تحرك الجزء الميكانيكي. بعدها في العاقل الالكتروني والله الذكاء الاصطناعي، اللي هو اللي يقرا الاشاره نتاع الدماغ اللي جايه للعضله وبعدين يحرك بها اليد. بالنسبة للمبتور بعد إصابته، الإشارات الكهروعضلية ما زال يمشن العضلات بالرغم من البتر، فلذلك أول مهمة هي استخلاص إشارة كهروعضلية وإرسالها للمعالج، وبرمجة المعالج على أن بمجرد ما تمشي إشارة معينة للعضلة نسكر يد أو نفتحها مثلا كمثال يعني. أصعب شيء هي إشارة تحديد الموقع اللي نحطوا فيه الحساس على العضلة، فلذلك نقدر نحط مثلا حساس على العضلة بتاع الكيلاني، نجرب هل صار منها أو لا. طبعا في البرنامج حتبان عندي الإشارة هل هي تمام أو لا، الموقع ممتاز أو لا، ونقدر كم مرة نغير. هو على الأغلب كل ما نجي في نص العضلة يكون أحسن. احنا اقترحنا نحاول ان يكون المعالج يقدر يكون المعالج يخلينا نديروا كم وظيفة في نفس الوقت، ونقدروا بمجموعة الإشارات البسيطة اللي نقدر نقروهم من اليد أن نديروا بين كم أكثر من وظيفة. وطبعا تكون حتى المرحلة الثانية هي نعلقوه بالموبايل ابلكيشن، بحيث يعلمه كم مازال في البطارية من شحن، وكل الحركات هذين مش يقدر يحددهم.
يكون برنامج احترافي يعني ينافس الشركات الأخرى. هو تصميم معتمد على أشياء واجدة، منها هل هو قابل للطباعة أو لا. في طابعة طبعا ما زالت تقنية حديثة وعندها ليمتس واجدات، فضروري واحد يراعي شن هي تقدر تطبع وشن لا. وبرضه نراعي في الشكل كيف يكون في النهاية، تبي شكل يكون كويس، وبتراعي الحجم. لازم يكون الطرف ياخذ مساحة أقل مساحة ممكنة، وبتراعي آلية الحركة بتاع الطرف هل يصير منها أو لا، وكيف يصير انتراكشن بين الطرف هذا والطرف الأخرى، ما يكونش فيه اصطدام أو حاجة زي هيك. وحاجة أخرى مهمة جدا اللي هي أن يكون منتج آمن بعد يطلع في النهاية، ما يكونش فيه أعطال وهو طرف يعني يستخدم فيه الشخص الزبون يعني، فضروري يكون راعوا فيه الأمان بشكل كبير يعني. واجهنا بعض المشاكل في التمويل، لكن بفضل الله يعني حصلنا بعض الشركات من ضمنهم شركة الناشونال انسترومنت، كانت أول من مولت المنتج الأول اللي حيطلع قريبا إن شاء الله. نحن عندنا باع طويل أكثر من 40 عام في هذا المجال، في هذا التخصص. نحن على تم استعداد أن كيف ما عرضنا في المؤتمر الأول الدولي للهندسة الكهربائية وهندسة الحاسوب، وتواجد شباب مهندسين أكفاء مثل الناس اللي في سيد مهندس خالد شركة الأبحاث، ومدين يد العون. وفعلا نحن تواصلنا معهم وقدمنا لهم أول منتج، وهم حيتم بإذن الله تدريبهم وحيتم صقلهم ومعرفة كل ما هو جديد في هذا البرنامج.